ولاعة قديمة ما ترميهاش. الفيديو النهاردة هيشرح لكم ازاي تستغل وجود ولاعة قديمة. هنفك الولاعة، نطلع كل اللي فيها. زي ما حضراتكم شايفين انا كده طلعت كل حاجة موجودة في الولاعة. خد الجزء ده، كن محضر سلك زي كده، سلك اهو، فردة طويلة شوية وفردة تانية، وهنا الناحية دي لازم تكون السلكين بعيد عن بعض. هاجي هنا في الجزء اللي تحت ده واروح لافف السلك كده اهي، واضح اهو. لفيت السلك كويس. الفردة التانية اوصلها بالجزء ده. تمام. اكد عليها. والفردة التانية اللي هي الابيض ده وصلناه بالجزء بتاع السلك بتاع الالكتروني اللي هو الازرق. هنحط الجزء الالكتروني ده مكانه كده في الولاعة اهي، حطيناه في الولاعة. وهندخل الجزء ده اهو، طلع من هنا كده السلك بتاعنا اهو. طبعا لازم احط الجزء ده كده. عندك اشعال ذاتي، يلا نجربه بقى في البوتاجاز. هنجرب يا جماعة دلوقتي الاختراع اللي احنا عملناه، الاشعال الذاتي اهو.